ايه يا نصري، هذا هو دخلني ال game، ادخل وياي. هذا شوي. عندي tethers جوازات. beacon. عندي beacon spare بعد. لحظة beacon. okay والله سولر شغال، nice. بس يبغانا research الحين. لا 6 at time is very good. 6 at time وايد حلو. بس هالشي يبغى له المنيوم. شو نحن عندنا؟ battery، ليثيوم، نسيت، medium battery، medium solar، يبغى copper. خلينا نحط medium solar. بحط medium solar الرابعة. ابغى يعبي ال battery ريج انا. طبعا عندنا كلها copper. اوه محلى الموارد معلقة. يا مصدر الكهرباء التعبان، خلصنا. Inhibitor mode، شو هذا inhibitor mode؟ زين ليش ما في information؟ مو information. خلينا نشوف كيف يعبي الحين. الحين يمكن يعبيها. يا حبيبي يا حبيبي يا consumption عالي. شو trade platform؟ I'll make 1000. Trade platform 2 ألمنيوم يباله. Two ألمنيوم، ما عندنا ألمنيوم. Shredder، inhibitor، splitter. Drill head. Large platform B. هذا غير، هذا واقف، هذا غير. Platform D. 500. خلنا نسوي B، large platform B two resin. خلنا نستبني بالحين برايه. Platform B. Okay الحين batteries full. خلينا نمتد هني. بس what the fuck، ليش شي كسره؟ هذا تعبان، بس اظن يستوي لهم stuck شكله. مو بنفس هاي، في اسهم. اظني زين كان في resin قريب. لحظة، resin يا resin. Yep. يا حبيبي كم resin؟ نصر وين؟ افكار صح. يا حبيبي كم حصلت resin؟ مسكين يا نصري وين صار؟ يا حبيبي، وين الصورة الحين يبا؟ لا. من بيكن. سيرني بالشاحنة. لازم بالشاحنة. ويت احتياطا. تعال راح underground. افا مو وصل له. تعال يشبك. okay يشبك ويانا يشبك. تعال وين؟ في غير طايح تحت شيء؟ انا اشوف في شيء هنا. بعد في دخل عندهم العجيب هذا. عفوا ما كمل واحد. رجع هذا. انت خل شكلك يكون جميل. الو. هلا نقص resin. كنت اسوي research platforms، و platform B صغير بس شكله يستوي له stack، ما اعرف ليش في اسهم عليه. فصرت تو قلت بجيب شوية شو resin عشان اسوي طاولات. الحين رد لك، وطحت على منجم واحد، وتشوف المنجم هذا وش كثر فيه. لا والله اخر شيء ما قدرت اجيبه في شنطتي resin و compound. اقول لك ما عبيت شنطتي، تفضيتها هناك ويت شليتها 6 wheel. تتخيل لاي درجه طحت على كنز يعني. ما تشوف شيء، بس ال beacon يبين من اخر الدنيا. ها عرفت وينه؟ ما اقدر اشوف شيء، شت بنص العاصفه. خلي العاصفه تروح شوي. علقت يا ريان. يوم يستوي عاصفة وايد ما ضروري ما تشوف ال beacon. ها شوف اللي انا انك اياه كل اللي جمعته غير 4 5 resin عقيته صوبك من مكان واحد. نصرت على هني في resin ثاني بشله كله، ولا اقول لك انا بشله برايه. عادي عادي، اقول لك لما تحفر احفر يطلع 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 يخرب بيته. اقول لك خلنا نشل. هي الصوب الثاني resin ترى غير ال resin اللي جبناه. ابى اسوي platform B ثاني، بتشوف نظريتي صح بيستوي له اسمه ولا لا. عرفت محتاجين الومنيوم بعد عشان شي زين عندي soil. عرفت ما في زين شويه غير، هي في شويه غير. كمل لي حبه، ما في كمل لي حبه. انا اكره شيء عندي متعلق على اخر شيء ما يكمل. عرفت كترة تحس. لحظة بس انا هالكرسي مضايقني. لحظة زين خلنا عدنا، خلنا نوديه. اوه هني بيكمل resin مالي. nice. okay بعدين انا full مرة ثانية. ها fuck شو يكفي هال resin حقنا الحين؟ تعرف في 4 هناك، في 4 عندي، في خلينا نسوي. ابى اسيب سويت او تعال اركب، انا وين ساير؟ لا ما عليك ما عليك، اروح اظل بيتي انا. وين؟ تقلت عندي انا. نسيت فرع؟ لا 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 تبى تصير base، ما اعرف ليش تابع ال tether. بس يوم تطلع بسيارة صغيرة تحسها ما تمشي يا ريال. حتى ما بشبكه في ال charge ساحب عليه، شي بروح. زين. هذا الومنيوم صح؟ خلنا بحط ال soil. بفضيه هي الحين بفضيه. خلنا احط ال soil. شوف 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 كيف قاعد يعبي، تشوفه فوق ال animation ماله، انا عايبني ترى، تشوفه؟ ايه. فنان. جزاك الله خير يا نصري. nice، ارد هاي لمكانهم. بس عشان حبة واحدة ها كله؟ ثلاثة حبة واحدة، انا اقول لك هذاك يعني شو اسمه؟ كل حبة واحدة ظنك؟ ايه. وين المخزن مالنا هذا؟ بس system السيارة مالنا ناجح. overkill هو بس ناجح. ترى شوي overkill هال solar وهذا. حطيت سولار زيادة ما تبي حد ترى في ال base ها؟ ترى؟ ذبحتنا كل شوي عصفير يعني. صح؟ ذلنا ذل. خلاص بنسوي research شي صغيرون زيادة وشكله بنروح كوكب ثاني يا أخي خلاص. والله خير بسوي chamber. يبغالنا كوكب جديد صح؟ وش غلط؟ خلنا نشوف ال shuttle مالنا، research chamber ما نبى، smelter ما نبى، ما نبى. في سويت trade platform بس ما اعرف شو يسوي. لا؟ ايه research اللي هو بيكون هني. في كرسي طار علي توه. شو هذا؟ الكرسي الخربان. هذا بنسوي له شرد بس. انا اسف نصر بس انا دخلت بما اني اشوفك تموت. قوي قلبك ها. وين small organic generator؟ تشوفه معلقات على القاعدة؟ وين ايامها بنصير نيم حشيش يا رجال؟ صح؟ نحرق حشيش. ايه يا هي. توي تذكرت ليش ما سويت trade platform. يبغى اثنين الومنيوم. بس بما ان عندنا الومنيوم، وين الالومنيوم اللي كان عليه هذا هو؟ خلنا نسوي له smelt ونخلي واحد الومنيوم يمكن نبغى نسويه. ايش الالومنيوم؟ لحظة انا ليش عندي وايد سامان في ظهري resin وما ادري شو؟ لحظة. لان الالومنيوم يستوي خلنا اسوي شو؟ طاولة عودة. بي ابى اشوف يستوي له stack ولا ما ي stack البي. فنان يوم في شنطتي ال resin يشله هو. okay توي استكشف، كلها لعبت توي استكشف. لان شفت سهم يمين ويسار فقلت يمكن يسوي stack، ما اعرف اذا يسوي stack بيكون وايد حلو مع انه صغير، عرفت؟ نقدر نسوي شيء كبير مرتب يعني، عرفت؟ شوفوا هذا ال table حاط لنا ورا، حاط عليه ال power هذا ال batteries ورا حاط عليه. زين ال room اشيله من مكانه صح؟ لا ما يستوي له stack. عاد ليش في سهم يا اخي؟ ولا كلهم فيهم سهم، انا ما اشوف سهم. لا مو بشيء، تعبان. ما يستوي له stack طف. بس اذا سويت طالب نستعمله جنب بعض. انزين الحين خلينا نسوي لنا trade platform. وين الالومنيوم الثاني كان؟ هذا هو فوق. بنصير الحين بفرم البقعة كاملة عقب شوي. okay. بس الحين ابى اشوف trade platform انا شو يسوي يا اخي. trade platform يمكن يخلينا نبدل موارد في موارد، يعني نقدر نجيب تيتانيوم، نقدر نجيب المنيوم. زين نشوف. تعال يا trade platform، تعرفين بحطيه هني في الوسط يا اخي وبيسوي لنا زحمه. لازم طاولة بعد. تبا. ها فنان حق الشغلات اللي بروح stand alone، بس بعد كثرة. بس هسه احاول اقنع نفسي. okay required. شوفي شو نبدل. كيف اسوي له rotate الحين؟ مرة ما شاء الله يا اخي. lithium coal. الحين نحن عندنا مثلا وايد resin صح؟ المفروض بحطي له resin هني. زين شو اقدر ابدل فيه؟ اقدر اجيب فيه 1 compound. ما ابى organic malachite. لازم نحط اكثر. بس شو الفايدة من resin في compound؟ احسه كشرة. هاي باله استكشاف صح؟ بس خلي بس بسوي trade بس عشان تشوف كيف يشتغل. شو رايك؟ وين صار compound؟ Trade. شوف كيف يشتغل. وابوك هلا ابوي، شكله بيروح يجيب وبيرد. تعال وين صار؟ نصر؟ وين راح؟ زين ما يقول لي متى بيرد؟ Examine. ما يصير examine شيء. زين متى بيرد؟ كيف اعرف متى بيرد؟ والله استوى عندنا صاروخ. ها نصري؟ يوه هذا رجع جاب لنا compound. ما ابغى كتره زي compound واحد، كتره زين. شوف هني فوق ال compound، شوف resin وش كثر استوى عندنا. ايه ها مبنى تجاري شيء عجيب. خل الحين بانا نسوي research حق large table. في table اخير ما سوينا له research. يبغى له 2000. Okay هذا عقب ان شاء الله.